السلام عليكم. سعيد بن عمار، ميسن مدينة النهضة. عاوتاني خدمة دي شركة مارشي كامد دانيتين كطاليون ديال النهضة. زير خو عشان 8 شهور كيغيج المشروع يجا هو نخضع شان الشباب يجا وسين تزيل المغرب يكمر نخضع ريثن تزيل المغرب يكرم زيد داخله النهضة نخضع دي جهات يجان بحرية. المشروع من يعناه هو دي كل جهة نجيج المباراة ذي المباراة نين يخضع زيس الشباب غيمثلن الجهة نس يخضع زي الداخلة زي أكادير جهة أكادير الجهة أسفي الجهة نار الرباط الدار البيضاء عاوتاني جهة الدار البيضاء يخضع زي الجهة مجسقان طنجة ومن بعد سنة الجهة الشرقية النهضة كل جهة يخضع زي سجن. الشباب من غاكن تواجم عند هذه النهضة باش هذ بناني جو غربوا الشراح مجسقان مش تورا مدانيتين خو قبلنات وفي نفس الوقت مجسقان تقن وناث تقن لي زونترينمون تريناران تفون كل نهار البحر باش هذا المدن مار من يجان الملاحه وغاسن مشتوري مدي الطبراني يزريم رخوعات مجسقان تقن كسين الدروس مجسقان تيوريك ومن بعد تقن لا براتيك تفون دير البحر مجسقان كيجن الشونتيه ماش توالى مدنيتين الشونتيه بنان دي سغاربو دي سيقان ودي البحيره مجسقان مارتيكا تفغن كل نهار باش تقن لي زونترينمون ميم نخدا النهضه اول عجب بوركي النهضه دي سيجن البحيره جا ثمغار يجن البحيره يزما غيجعلن الشباب ترينان تقن لي زونترينمون سن كل نهار يعني لي سورتي ميمي بوركي محميه زي مجا صغير بحال مقران زي البحر الابيض المتوسط دونك لي زونترينمون سن كل نهار دوينات. الهدف زيد دقا مره هو بننا غربو ومن بعد تقن لي زونترينمون بوركي لحقاش دي مجسقان دي الميدان وناث الرياضات البحريه وغنغبو عاد مجسقان المهن وغنغبو عاد مجسقان لي بروفيسيونيل زعما يجا غاسن التخصصات دي تجنبني وغربو وباش انفاليدا لا فورماسيون ثانيتين نكيج الجمعيه يجا نسمات مدرسه الحياه ازاي سنتاث مجسقان يجا ذا الوسيط ما بين المشروع ذا الشركات اذا غير دعما ذا الوسيط جار مجسقان اذا غير دعم ديال المشروع عاوتاني لا فاليداسيون مجسقان باش نفاليدا المشروع يوانيتين الدراسه ثانيتين تغوريه غنغيج الشركه وناث مع التكوين المهني لو اف بي بي تي إجا غاوني كان لا فورماسيون مجسقان الدورة المغرب هذا فاليدان مجسقان لا فورماسيون سيجن الدبلوم إجا تكشني الشباب زيد الشباب غنغمارا نخدا جنزي النهضة يعني على حسب الجهة هي غنغيجن الشابة زي الحسيمة غنغيجن الشابة النغنيت زي سلا الرباط يجن الشباب بعد النغنيت زي الرباط ومن بعد غنغيجن زي الجهات الدار البيضاء المحمدية ومن بعد يجن الشاب نغني زي اسفي زي اكادير ذي الداخله ولهذا كل خمي غنفخ سنتين انكارو عام ان شاء الله بركي ربني وغربو هذا غيتخص يجن شهرين دوزين باش نكمل ربني الناس خمي غنكمل ربني لي زونطرينمون مجسقان التجارب نغزا غرب نبنات مليح يتخص عاد هذا يسنق الحوايج نغنيت انقلو توغ مجاز الدوره حول المغرب وشا المحطات نفخ زي النهضه ومن بعد زي انا نبدي الحسيمه ذي طنجه الرباط الدار البيضاء مجسقان ذي اسفي ذي اكادير ذي العيون ذي الداخله يعني هذه 8 محطات ويسمين كل مشروع من غير مدرسه الحياه نقاس 8 الشباب 8 المحطات 8 الجهات دونك 8 دونك إجا مجسقان ثانيتين ليديسيون ثم زيوت وناث ليديسيون ثم زواروت هذه لي زيديسيون نغنيت ان شاء الله في العوام ديالكم ان شاء الله.
Bonjour, je m'appelle Frédéric David, j'ai 43 ans, je suis français. Et je viens apporter ma contribution au projet 8 jeunes, 8 escales, 8 mois pour la construction d'un bateau qui va nous servir par la suite de faire tout le tour du Maroc, du nord au sud. Donc je suis là pour donner les cours en théorie et les cours en pratique. Nous faisons aussi des cours de voile, des sorties, pour une initiation en premier lieu à la voile. Nous faisons aussi des cours de sport. Donc voilà, donc vous voyez ici, nos jeunes ils travaillent, ils construisent le bateau. Nous avons des plans et ils se fient au plan pour le montage. Donc ici là, ce n'est que le pré-montage du bateau. Après nous allons le démonter et faire tout l'enduit époxy pour le collage du bateau. Et après nous mettrons la coque. جنس اثنين الشباب وما تسمح الفرصة دايرة ندير البروجي الويت منا بغينا البروجي الويت يجي البروجي الصباح يا زمان تطوى فيها التصميم شويش ازاي شكون الجنير من البرحات كيف ينفع لي مستقبل الناس ازاي نرمل ما نشغل نافيغا بربحة مع انه شي نطلعوا من البحر الريف يوف النار الاخر بحر نتمنى ديال البروجي ماني نقص نتمنى لي غزاف وتمنى التوفيق ما راح يحرم من الجنة. من مدينة سلام ومتجهة رباط سلاق نيطرة. أنا من الصغر بديت كندير السبور نوتيك و لافوال. جينا لهذا البروجي باش نصنعوا باطو اللي هو بروجي ديال ليكول دو لافي 888 اللي الهدف ديالو هو نصنعوا باطو ابخي منين نساليو ونديروا ان تور دو ماروك بهذاك الباطو اللي نصنعوه. انا عجبني الحال حيت جينا شاركنا في هذا البروجي حيت اول مره كيدار في المغرب وجايبين دي فورماتور كاليفيونت اللي يعلمونا شي حوايج جداد اللي ما كانوش هنا في المغرب دي فورماسيون تيوريك على لي كارت ماريتيم و نافيغاسيون مير. وما حدنا دابا بدينا هذا الباطو اللي كنتمناو نكملوه وباش نديروا لو تور ديال الماروك ديالنا. تعلمنا بزاف د الحوايج في الديبار فحال دي سينون دو تريس كومون ليغ اون كارت ماريتيم كومون نافيغي اون بلان مير. وكنتمنى البروجي يبقى غادي على هاد الخطوات كما بدينا في الاول باش يكمل ونكملوا لو تور دو ماروك ديالنا ويزيد لقدام هذا الشيء ويوليو المغاربه كلهم كيديروا هاد لي سبور وكيتعاطاو لهاد لي فورماسيون حيت كما كنعرفوا حنايا المغرب 70% ديالو تقريبا 70% من الجهات ديالو كتطلع على البحر والناس بحال عاطينو في الدار ما كيقربوش من هاد الدومين هذا. إيمان الأطراسي ممثلة مدينة الرباط. رياضية كندير رياضة ترياتلون ثلاثي عبارة عن السباحة والدراجات والجري. جينا لهذا البروجي هذا نورمالمون كنت كندير الرياضه ديالي ابخي ملي سمعت بلي كاين ان بروجي فيه لافونتور فيه صناعه ديال قارب ابخي غادي نديرو به جوله عبر المغرب. تحمست للفكره و تقبلتها واخا يعني كانت معارضه من العائله في البدايه. ابخي جينا لهنايا باش ان شاء الله نكملوا في هذا البروجي. الاسم لبنى مفتاحي تمثل مدينه الحسيمه ان شاء الله. انا كنمارس في مدينه الحسيمه رياضه الغوص لا بلونجي سومارين. عندي ديبلوم ديال اوبن واتر مازال جاي ندير دبلومات اخرين ان شاء الله. كنت كندير لافوال لوبتيميست ملي كنت صغيره كان عندي 10 سنين لمده 16 عام وقفت لافوال حيت بشي ظروف حيت ما كاينش اللازير. كملت غير في لا بلونجي بقيت يعني عايشه في البحر غير لا بلونجي سومارين مع كبرت انا في البحر. من بعد اكتشفت بلا كاين واحد التجربه بحال هذه ديال نقراو على الفوالي كيف غنخرجوا نكونوا قبطانات ان شاء الله ونديروا واحد تور دو ماروك ان شاء الله في الاخر. دوزت واحد الكونكور ونجحت فيه الحمد لله واختاروني نمثل مدينة الحسيمة ان شاء الله. وكنتمنى نمثلها بأحسن تمثيل ان شاء الله.